السلام كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو ديال اليوم البنات. عاوتاني واحد لا كوموند من شيئين وصلتني صراحه البارح ديال الجمعه. كومونديتها البنات لو 16 جانفي وجاتني لو 24، دونك 7 ايام دغيا وصلتني هكا. حتى لا كوموند الاولى وصلتني صراحه دغيا، ما تعطلوش عليا في السيمانه. بالنسبه للبنات اللي سولوني، بنت وحده اللي سولاتني قالت لي كيفاش نتيا وصلوك دغيا الحوايج. صراحه ما عرفتش اصلا الكارتي اللي فين انا ساكنه جاب لي بالي ان عندهم هذيك الشيء زعما معقول. ملي كديري شي ملي كتكوموندي شي حاجه فكتوصل. ما عمرني ما لقيت شي مشكل. قلت لكم البنات كنقطع حيت بنتي كتجي وتمشي كنقطع باش نهضر معاها. صراحه هنايا في هذا الكارتي اللي فين انا ساكنه ما عمرني كومونديت شي حاجه وما وصلتنيش، الحمد لله كلشي كيوصل. الوغ علاش دارت ليا سيمانه باش وصلوني الحوايج؟ يمكن حيت ماشي بحال زعما فرنسا مع المغرب، ماشي بحال يعني الطريق ولا دوان وديك الشيء، يمكن ماشي بحال صراحه ما عندي حتى شي فكره. اللي نقدر نقول لكم هو يمكن كتختلف من بلاد لبلاد، هذا الشيء اللي نقدر نقول. المهم لا كوموند هي هذه وصلتني. غادي نحلها وغادي نتقاسم معكم اشنو خديت. بعدا اول حاجه غادي نحط هنايا فوق الناموسيه باش نبقى نوريكم. المهم خديت هاد النضيدرات هادو صراحه غزيولين، وما كانش حسابني راه غادي يديروه في بوشيطه، وهذا ما حسبنيش زعما راه غادي تكون لا بوشيط معاهم ولا لا، مي داروا ليا اون بوشيط زعما مزيان فريمون مزيان. المهم البنات كاع لي زارتيكل غادي نخليه لكم في صندوق الوصف هكا باش تبركوا يديوكم لارتيكل باش تشوفوا كل حاجه وتشوفوا الثمن. المهم كل شيء غادي نخليه في صندوق الوصف. المهم النضيدرات كيجيو بحال هكا. نحيد لهم هاد الميكا. صراحه عجبوني نضادر، وانا البنات راه عندي واحد الكوليكسيون اللي هي كبيره بزاف ديال النضادر، حيت كنموت على النضادر البنات. المهم عندي ديال لي لونيت زعما دولوكس، ماشي عاديين بصراحه. قليل فين كنشري نضادر عاديين، مي هادو فريمون عجبوني. قصتهم بيدي، شوفوا كيطبعوا، شوفوا كيجيو البنات فريمون واعرين. عندهم هنايا ما عرفتش كيبان لكم هنايا، ما عندهم واحد النجيمات بحال هكا وجايين فيهم داك الرسمه ديال ليوبار. فريمون خطر زوينين واعرين حمقوني، وانا كيعجبوني فريمون كيعجبوني نضادر كبار، كنموت على نضادر كبار. المهم هذا هو لارتيكل الاول اللي كومونديت. نحطها هنا باش ما تجيش بنتي تمشي تاخذها لي. وخديت البنات هاد المره حتى المكياج. كاينه هاد الباليت هذه ديال الكونتورينغ، غادي نحلها باش نوريكم اشنو فيها. فوالا البنات بحال هكا، وكتجي فيها مرايه كبيره هنايا، وهادو هما اللوينات. هاي نحيد هادي، وهذا ما حسبنيش ايلايتر، هذا ايلايتر بحال هكا. هو هذا فيها هادي فانيليا بوربون. هادي زوينه، هاد لا بودر هادي زوينه في الجون هكا، وفيها هاد لي كونتورينغ هادو بثلاثه. وهذا اون بودر حتى هو بحال هكا. المهم مزيونه صراحه وكبيره، ما حسبنيش غادي تكون كبيره بحال هكا، ما هي كبيره. المهم هذه هي لا باليت اللي خديت، حتى هي غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. وخديت البنات واحد البلوش، هو هذا. ما عمرني صراحه ما جربت اصلا، هذه هي ثاني مره كنكوموندي من شيئين، فبغيت نجرب المكياج ديالهم ونشوف كيفاش داير. المهم البلوش خديت انا واحد اللوين اللي بارد. علاش خديته؟ بحال هكا النهار مثلا ملي كتفيقي في الصباح كتبغي انك تكوني حاطه مكياج وما حاطاش. المهم كيكون شي بلوش هكا اللي خفيف، المهم راه كيبان حاطه شي حاجه. ديجا شوفوا ليا غير الباكاجينغ غزيول فريمون مزيون بزاف.
والبلوش كيجي بحال هكا اللوين، واحد البيش، ما عرفت واش بيش هذا ولا ما عرفت، المهم جيني بحال بيش، المهم غير كيبان لكم في الاضاءه بحال هكا، مي فريمون اللوين ديالو غزيول بزاف. وهنايا عنده مرايه بحال هكذا، وهنايا مكتوبه شي غلام بحال حنان غلام. المهم هذا عاوتاني خديت اون بودر ليبر، داك الرقيقه شفافه، صراحه كان خاصني وحده فخديتها نجربها حتى هي ونشوف واش مزيانه ولا لا. المهم غادي تكون مزيانه حيت شفت بزاف اللي كومونداوها في لي كومونتير. المهم كتجي بحال هكا، حتى هي هنايا مكتوبه شي غلام. المهم البنات قلت لكم كتجي فيها واحد لا بتيت ايبونش هكا، وهنايا المهم اللون ديالها هو هذا ها هي كتبان لكم من هنا، هو هذا اللون ديالها. مزيونه صراحه. المهم قلت لكم البنات كنقطع ونعاود نرجع. كانت عندي نفس هاد اللون هذا، هذه فيها النمره ديالها 102 ناتشورال كولور. ها هي هنايا، ما عرفت واش غادي تبان لكم، فوالا ها هي دي ناتشورال كولور. قلت لكم كانت عندي بحالها ديال البورجوا، كانت فريمون زوينه مي ما بقاتش ليا وما وليتش عاود شريتها، فريمون مزيونه هذيك ديال البورجوا. شنو واحد اخر نكملوا مع المكياج. فوالا البنات، وخديت واحد لولو ديال لي بانسو، هادو غير ديال العينين ماشي بور لو طان. المهم غنجبدهم باش نوريهم لكم. فوالا البنات كيجيو بحال هكا، كاين فيه هادي بور لي سورسيل اي بور بروسي لي سورسيل. فيهم هادو لي بانسو، هذا ما عرفت مالو تعوج، هذا تعوج، هذا معليش مني غادي نغسلهم، غادي نطلقهم مزيان، غادي يتطلق. المهم لي بانسو مزيونين. وكاينه حتى هاد البانسو، هادي صراحه انا ما كنستعملهاش، كنستعمل بزاف هاد لي غيوتين بحال هكا، ولكن هادو ما كنستعملهمش بزاف. هادو يمكن تصلح ليا الخدمه مني كندير الكليانات لا تانتور دي سيل ولا لي سيل ولا حتى لي سورسيل، فغادي تصلح ليا باش نبقى نمشطلهم كو ساسوا مني ندير ليهم لو غوكورب ولا لا كولوراسيون ديال لي سورسيل ديال لي سيل ولي سورسيل، فغادي تصلح ليا هذه ما غاديش نستعملها ليا، غادي نخليها بور الطرافاي. وفيها هذا عجبني بزاف، هذا البانسو هذا البنات، شوفوا كي داير ديال الايلاينر اللي رقيق فريمون عجبني. وخلاص هادو حتى هما بور لي فاغ بوبيير. المهم هادو غادي نغسلهم ضروري، اصلا عندي هادو كلهم مسخين ومازال عندي في المجر عاوتاني بزاف ديال لي بانسو، كلشي لي بانسو ديالي مسخين، فغادي نغسل كلشي، وهي هذه لوكازيون نغسل هادو ونغسل الاخرين معاهم. دابا سالينا البنات من المكياج، غادي ندوزو لي زاكسيسوار. خديت هذه البنات، انا غادي نحلها باش نوريها لكم. هذه كتصلح للنضاضر، سنيسله ديال النضيضرات، غادي نحلها الا انا قدرت. فوالا فكتجي بحال هكا، ما غاديش تصلح ليا لهاد النضاضر، ولكن عين نجبد نضاضر وحدين اخرين باش نوريهم لكم ونوريكم كيفاش كتجي. فوالا البنات جبت نضاضر، غادي نوريكم هادو عندي ديال غوتشي، فغادي نركبهم وغادي نوريكم كيفاش كيجيو. فوالا البنات بحال هكا، شوفوا شحال غزيولين. شفتوا البنات انا راه نضاضر الاغلبيه نضاضري كبار حيت كيعجبوني فريمون نضاضر يكونوا كبار، ما عنديش 4 أو 5، نشوف 6 ديال نضاضر هكا كبار، والتباقي كيجيو دوك صغيورين ديال ديور ولا شانيل وهذا. المهم شوفوا البنات كيفاش كتجي فريمون كلاس، واعره خطيره جدا. تقدري ديريها هكا وتقدري ترجعيها هكذا اللور بحال هكا مثلا. شوفوا كي كيجيو. ندمت صراحه اللي ما خديتش شي 3 أو 4 ولا خديت شي وحده اخرى في الارجونتي باش تجيني مع نضاضري ديور
غادي تجي معهم زوينه. ولكن ان شاء الله فاش نولي ندوز لا كوموند واحده اخرى غادي ناخذ من هاد لي زاكسيسوار ديال النضادر، غادي ناخذهم بزاف. المهم تقدري انك ترجعيها اللور بحال هكا، كيف ما تقدري انك تخليها بحال هكا القدام، كتعطي واحد لو شام للنضيدرات زوينين بزاف. المهم كان هذا هو لاكسيسوار، غادي نرجعو بحال هكا وغادي ندير نضادر في لا بوشيت. فوالا نخليهم هنايا لا تجي بنتي عاوتاني تهز ليا هادشي. وخديت البنات هاد الحويلقات بحال هكا. الصراحه مني شفتهم فرحت. انا البنات كنت خديتهم هادوك اللي ما كبر منهم، راكم شفتوهم في الفيديو ديال العيد جو بونس، ديال العيد راني كنت دايرهم. خديتهم البنات قسما بالله خديتهم من زاغا ب 12 اورو وتهرسوا ليا البنات. راه في البلاصه زعما ما لبستهمش بزاف، ديتهم معايا في الصيف في المغرب، لبستهم شي 2 خطرات حيت ما كنلبسهمش مع اي حاجه 2 خطرات. وكنت هبطت للمدينه القديمه في فاس ولقيتهم كيتباعوا بحالهم ب20 درهم البنات، والله العظيم الا ب20 درهم. قالت لي اختي وها انت غاديه كتخلصي فيهم 12 اورو هما كيتباعوا غير ب20 درهم. قلت لها ما كنتش عارفه. ومني جيت لهنايا لفرنسا كي داز العيد الكبير راني صورت بهم فاش كنت لابسه ديك العبايه. تهرست ليا هذه تفكات على الاخرى وصافي. وعندي وحده خدامه وحده مهرسه، وانا لقيت هادو البنات وانا ناخذهم فريمون مزيونين. واليوم نمشي نشريهم، اصلا كنت غادي نمشي نشريهم من زاغا عاوتاني 12 اورو، ولكن ملي لقيتهم هادو راه كيديروا بشي 2 ديال الاورو البنات في شيئين، والله الا 2 ديال الاورو فريمون بحال الثمن ديال المغرب. وانا ناخذهم. المهم غادي نخليو لكم حتى هما في صندوق الوصف. وغادي نوريكم خديت السميطه. هاد السميطه انا غادي نحلها باش نوريها لكم. المهم اللي مزيان انها ممكن تجي في خنيشه بحال هكا باش ما تهداش. فوالا البنات خديت هاد السميطه هذه فريمون كتجي غزاله. مثلا الا درتها هكا مثلا على هاد اللعيبه اللي انا لابسه، شوفوا كيفاش كتجي. غنكحس شويه لاباغاي. فوالا شوفوا البنات كيفاش كتجي في اللبسه هذه. انا غادي نديرها خديتها على يتر هكا لي فيست اللي كيكونوا بحال هكا بحال هذا الشكل هكا، اولا لي غوب. المهم بحال هكا شوفوا البنات كيفاش كتجي فريمون كتعطي واحد لو شارم للبسه. وكتجي اللبسه فريمون كلاس، كتعطي واحد النظره للبسه. المهم خديت هذه بحال هكا كيف ما كتشوفوا فيها هاد الحجيرات بحال ما هكذا. وخديت وحده اخرى اللي هي واعره فريمون واعره بزاف. المهم حتى هذه ان شاء الله غادي نخليها لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. غادي نوريكم الصنطه الاخرى. هذه ما دايرينش ليها داك الخنيشه، خاشينا غير خنشه هكا. هي هذه البنات شوفوا كي دايره، حتى هي كتهبل. شوفوا كي دايره. انا غادي نقيسها حتى هي على هاد الجيلي اللي لابسه، وغتشوفوا كيفاش كتجي. المهم هذيك الاخرى خصني، هذه مزيانه ولكن الاخرى خصني نزيد لها شي تقبه هنايا باش تجيني مع اختكم. دابا راهي كدير ريجيم وراني كنضعف. المهم خاصني شي حاجه، خصني نزيدها تقبه الاخرى هنايا باش تجيني. شوفوا البنات هذه كيفاش كتجي فريمون غزيوله. عجباتني هاد السميطات هادو بجوج، حمقوني. فوالا البنات دابا غادي ندوزو الاهم حاجه وهي هاد الساك البنات. ايوي خديت ساك واحد اخر. المهم السكن اختكم راني ما نقدرش نشوف شي ساك عجبني وما ناخدوش. موجودين. شوفوا ليا البنات على صويك، شوفوا ليا على صويك كيفاش داير. غزال البنات. فرانشمون لا كاليتي ديال السكن ديال شيئين ما كاينش كيحسبني لا كاليتي هكا. والله البنات الا لا كاليتي ديالهم الا خطيره واعره بزاف. المهم كيجي فيه واحد الكاغيط. هذا الكاغيط غادي نحيدوه من هنايا. فوالا كيجي هكا احمر لداخل وعنده السنيسله هذه اللي كتشد وكتحل بحال هكا.
فريمون عجبني الساك بزاف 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 البنات، فريمون زوين. عرفتي كيجي فريمون كلاس انك تهزيه مع الجين او كسيوه او اللي عجبك. شوفوا البنات هكا تقدري تهزيه هكا كيف ما تقدري طولي له السلسله وتهزيه بحال هكا. عينا قلت لكم هذه باش يبان لكم، تقدري انك تهزيه بحال هكا. شوفوا البنات فريمون زوين بزاف بزاف بزاف. الساك عجبني كيحمق فريمون كيحمق. لا كاليتي ديالو واعره، السنيسله ديالو شوفوا كي دايره فريمون زوينه كتهبل. السنيسله ديالو فريمون دلا كاليتي، غير تخافي انك مع الوقت تكحال. هذه هي مناش نخاف مع الوقت تكحال، ولكن انا اصلا اون جينيرال عندي السكن اللي كنهزهم كل نهار كل نهار. بحال مثلا هذا لوي فيتون اللي هنايا، المهم غندور لكم الروينه هنايا عندي. هذا ديال لوي فيتون كنهزو فريمون كل نهار كل نهار. هذا هو اللي كنهز، او واحد اخر فيه الغوز والكري كنهزو كل نهار. اما السكه اللي كيكونوا فريمون فراجيل وهذا ما كنهزهمش كل نهار. وغادي نوريكم عاوتاني خديت واحد الصباط. دابا غادي تشوفي الا شافت ماما هذا الفيديو غتقول لي واش انتي ما كتعياش من الصبابط. راه البنات راه ما نقدرش الصبابط والله البنات، وحق الله العظيم البنات راه ماشي كنقولها لكم زعما كنفشر عليكم او كنتباهى عليكم. والله البنات الا جيت نحسب الصبابط اللي عندي هنا ديال الطالون اللي عندي هنا واللي عندي في المغرب، راه غادي تكون عندي شي 50 حبه ديال الصبابط اللي عندي قسما بالله البنات. وبلا اللي عندي لتحت في البوكس، حيت البلاكار ديال الصبابط عامر ما عنديش فين نحط هادوك لي بوتين ولي بوط وهذا، كنحطهم لتحت في لابوكس. راه البنات كنموت على الصبابط. عندك السي كنضادر والصبابط كنحماق عليهم. شوفوا ليا يا البنات على صباط، شوفوا ليا كي داير. ما فرانشمون راه شوفوا ليا كي داير، ما عندي ما نقول فيه الصراحه، ما عندي ما نقول في هذا الصباط. غزيول كيهبل. الطالون البنات كيدير 11 سنتيمتر. انا عاده ديما كناخذ طالونات 11 سنتيمتر 10 سنتيمتر، ما كناخذش اكثر. عندي واحد في المغرب كنت كومونديتو من واحد السيت شحال هادي، هذاك فيه 15 سنتيمتر فريمون عالي، ولكن هذاك كنلبسو غير الا كانت شي حطره او شي حاجه. اما هادو 11 سنتيمتر 10 سنتيمتر 6 سنتيمتر راني كنلبسهم عادي. فريمون زوين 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 البنات. وانا صراحه كندير 38، خديت 39. قلت ما تعرف خديتها غير زهره البنات، والله العظيم غير زهر. قلت الا ما جانيش غادي نردو ليهم. خديت 39 وجاتني البنات فريمون لاصقه. دابا شنو خاصني ندير؟ هنايا غادي نشري، حيت كانوا عندي وما بقاوليش، ديال واحد الماركه نسيت شنو سميتها، واحد اللعيبات كيداروا هنايا د السيليكون باش كتجي الخويه ديال رجليك هكا شاده مزيان، يعني ما كتجيش هنايا الهوته وهنايا صبعانك محطوطين القدام والطالون ديالك محطوط من هنا، وهنايا كتكون خاويه. كتجي واحد الجليده هنايا اللي كتشد لك هاد البلاصه هادي، وكتكون اللبسه فيها مرتاحه ديال الصباط. فريمون لا كاليتي البنات زوينه، كيجي من هنا كما كتشوفوا بوانتو من القدام، والطالون ايغوي فريمون غزال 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 غزال، يا غيان ادير في الصباط. غادي ندوزو الارتيكل التالي والاخير، وهو هاد لا فيست البنات ولا بلازر. شوفوا ليا البنات اللون كيفاش داير. غادي نلبسها هادي وغادي ندير معها لي زاكسيسوار اللي خديت مع الصباط مع الصاك، وغادي تشوفوا اللبسه مطرطقه فريمون كتجي مطرطقه. المهم غادي نلبسها وغادي نخلي لكم الصوره ديالها، يمكن نديرها في الاول ديال الفيديو او يمكن نحطها لكم هنايا تشوفوها. فريمون غزاله غزاله غزاله، ماشي طويله بزاف، من تحت السنطه ديال السروال بواحد شويه. ولكن شوفوا ليا هاد البلو، وانا راه كنحماق على هاد البلو، راني ديجا قلتها لكم، قلت لكم كيعجبني هاد البلو بحال هكا، كيحمقني فريمون كيعجبني. فغادي تجي اللبسه فريمون خطيره خطيره خطيره. ونسيت البنات ما قلتش لكم ان هاد لا فيست خديت طايا اس البنات بحال هكا. خديت طايا اس. كنت باغيه ناخذ ام، ساعه خفت انها تجيني واسعه،
فقلت غادي ناخذ ام. اون فيت كنت حايره ما بين الاس والام، فما ما قلت الا خديت الام كنخاف تمشي تجيني واسعه ولا من هنايا تجيني مفشفشه، وقلت عاوتاني كنخاف ناخذ الاس وتجيني من نيفو هنايا ديال الصدر تجيني مزيره. ولكن قلت غنزعم ناخذ اون فيت لا فيست والصباط خديتهم في يد الله، لي طاي خديتهم في يد الله، من الحمد لله جاتني هي هذيك اللاصقه، جاتني فريمون، جاتني نيشان. المهم كيف قلت لكم البنات لا فيست خديت طايا اس. وصافي الغزالات، الفيديو ديال اليوم هو هذا. نتمنى يكون عجبكم هاد الحويجات اللي خديت. ما تنساوش تقولوا لي في التعليقات كيفاش جاوكم. شكرا لكل وحده شاركت في القناه، وشكرا لكل وحده يلا تعرفت على القناه. نتمنى هاد القناه تعجبك. ما غنقولش مفيده حيتاش هنايا سي كيستيون دو بارطاج، اون بارطاج انتر نو لي فيديو كو سا سوا المشتريات او لا الروتينات بعض المرات، ولكن ماشي داك الروتينات اللي كتعرفوا الله يستر، الروتينات اللي عاديه اللي كنبغيو نفوجوا على راسنا او كنعطيو واحد الطاقه زوينه لواحد اخر اللي معكاز، حيت انا معكازه بعض المرات راه كيكون فيا المود ديال العكز. وصافي هذا هو لو بوت من هذه القناه البنات. نقول مفيده يمكن الا شاركت معكم شي وصفه او شي ماسك او شي حاجه اللي انا ديجا مجرباها البنات، حيت ما كنحطش شي حاجه ما مجرباهاش. المهم نتمنى هذه القناه اون جينيرال كامله تكون كتعجبكم، ونكون خفيفه على قلبكم، ما نكونش ثقيله او ممله. وصافي الكبيدات ديالي، بغيت نقول لكل وحده شافت هذا الفيديو ما نكرهكش تشاركي معايا في القناه وتدعميني، حيتاش بلا بكم القناه ما عمرها تطلع، ما عمر شي وحده حلات قناه وبلا بكم نتوما غادي تطلع بوحديتها. حيت الا ما كنتوش نتوما اللي كتطلعوا كل قناه، نتوما اللي فيكم تهبطوا داك القناه ونتوما اللي فيكم تطلعوها. يعني اللي ما عجباتوش القناه ديال شي حد هو اللي زعما حنا كمتفرجين، حتى انا كنتفرج في البنات عندهم قنوات، حتى انا كنشجع بنات عندهم القنوات. بطبيعه الحال القنوات اللي كيعجبوني، اما داك بخ وداك فشر وداك الشيء كامل انا ما عنديش معاه. ولا كتجي كتبقى تقول جوج كلمات زوينين وهي في لو فون ديالها راه كتقول مصاب غير هذا الفيديو يطلع لوان دو لا. البنات القناه كيف ما كيعرفوني البنات كاملين، كو سوا البنات اللي عندهم قنوات او ما عندهمش، انا هاد القناه ما غنخبيش عليكم ونقول لكم لا راني ما بغاش تطلع. بالعكس البنات الا طلعت هاد القناه وربحت شي حاجه منها، هادشي زوين، غادي نقدر انني نفيد به واحد اخر، كيف ما نقدر نفيد به والديا، كيف ما نقدر نعاون به راجلي، كيف ما نقدر نلبي رغبات ولدي مثلا بغى شي حاجه مهم لداري، نعاون على الزمان. كل ما زاد شي رزيق كل ما زوين كيزيد كيحل بيبان باش بنادم كيتفاجا. المهم هذه غير باش نوضح القناه البنات انا ما نكرهاش تطلع، ما نكرهاش توصل، وما نكرهاش يكونوا كيدخلوني منها ارباح. الا طلعت تبارك الله، ما طلعاتش تبارك الله. المهم غادي نكون كسبت بنات. وسي فغي من هذه القناه هذه تعرفت على بزاف ديال البنات، وكاينين منهم اللي ولاو صحاباتي فريمون، كنتهضروا في التليفون، في الواتساب، في سوغ انستغرام. دايوغ البنات الا كنتو مازالين ما داخلينش الانستغرام ديالي غادي نخليه لكم هنايا. نتمنى انكم تدخلوا عندي، حيت قريب البنات غادي ندير لكم واحد المفاجاه باش غادي نشكر البنات اللي كيدعموني في القناه. فغادي تكون ما بين انستغرام ويوتيوب، فنتمنى انكم تلتحقوا بيا كاملين في انستغرام البنات، حيت ان شاء الله بغيت غير نوصل ل 10000 ابوني في انستغرام. راني قربت، ما بقاش ليا بزاف نوصل ل 10000 ابوني في انستغرام، وغادي ندير لكم واحد الكادو اللي هو واعر بزاف البنات، غادي يعجبكم. غادي نبدا بوحده، غادي نربح وحده، حيت راكم عارفين باش دير ان بو كادو خاص شويه لي مويان، فبشويه مازال الخير القدام. ان شاء الله يا ربي غادي نبقى ندير المسابقات كو سوا في انستغرام او هنايا في يوتيوب، وما نمشي حتى نشكر كل وحده فيكم ان بتي كادو اللي غادي يقدر انه يفرحها. هذا ما كان البنات، هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنشكركم من كل قلبي عاوتاني، وبوسه كبيره مني لكم الكبيدات ديالي الغزالات، ونقول لكم تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر. سلامه.
I've been waiting for you.